يا شعر برايك؟ النشر هو شوي. النشر. اي. يا شعر برايك نجح عند علاء الصبيحاوي؟ الوجداني. نسمع خادم يقول: باكر تقضوا واتذكر مواقفكم، باكر تقضوا واتذكر مواقفكم، وجه والقى الفشل كل حيله تارسكم، باكر روسكم بالملقى ما تنشال، تدنق والحكي اللي ينقال يوجعكم، ربعي وبالنفاهه هواي تنشافون، يا الله ما هو ما يدري يحسدنا على لمتكم، ربعي وبالنفاهه هواي تنشافون، ما هو ما يدري يحسدنا على لمتكم، انا الهاضمتني بطيحتي تعرفون، لا والكاتلتني متاني فزعتكم، ام ضيف لسانكم طاري ما شفتوه، اش عجب خطار ما مر بسوالفكم، كل ظن فقد والشوف تتحنون، بحيث الطارش يحير برسايلكم، الله اش تخسركم رخيص حكاية اش محتاج، كلمة ومو غريب الطاح صاحبكم سنابل حملي، بس اشتافكم مو قاع، على المامش فشل تنحد مناجلكم، الطاحن مو مطر خاطر اقولا خير، جو فراش اظل كم دوب اضم لكم، انا المنعثر تتعارك ويا القاع، انا المنعثر تتعارك ويا القاع، معزة ولدي كانت يا معزتكم، هو بنادم ايش يحتاج وقت الضيج، ربعي يصيح يلا وهاي ساعتكم ايش يفيد، ايش يفيد وما يهن وشل من اول ما درت وجوهكم علا احشمكم، بس وداعة تخنق نتال الليل، روح الما رضت يبقى بخواطركم، ما ظل لها شي حسبت نفس وارتاح، ويم اللي يسوى والما يسوى عيركم، من اول قلتها وادري ما ناسين، باكر تقضي واتذكر مواقفكم. الله عليك، الله عليك، الله يسلمك.